اقول لك والله لو نقول، والله اقول لك سالفه، انتم مع الاسف دائما تجيبون المتطرف تحطونه قدامي. والله هذا كذاب عديم المصداقيه، فلا عنده نزاهه ولا عنده شرف رجال ولا عنده. لحظة لحظة، أرجوك أرجوك أرجوك، لحظة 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 شيخ، لحظة شيخ حميد، ما أسمح لك. لحظة دكتور عبد الرزاق، دكتور عبد الرزاق، أرجوك دكتور عبد الرزاق. أنا لا تظنني أنني رجل آخر. لحظة شيخ حميد، لحظة شيخ حميد. أنا شمري، إذا كنت تتجاوز على أمام الإسلام فهذا بينك. شيخ حميد، أرجوك أرجوك أرجوك، شيخ حميد، شيخ حميد. احترمني وأعرف مع من تتكلم. مرتي زعلانه. ما تسوى الدنيا. شو اسوي ابو حسين؟ هسه انا شفتك كيفت. اي. والله هم على مود قاعد نتغدى، على مود لبن، جيب اللبن وصارت الامور. ما تسوى قلها. والله بعد انا جيتك ووديته هواي عالم. أم منو هي؟ وديتها ام رضا. اي، ام رضاوي. هذا ابو رضا يعتذر من عندك، هم بي شارع قلبها. لا والله فقير، والعالم كله يشوفني وتصورني وهاي والشغله ما تسوى. لا ما تسوى. وديت عشاير، وديت عالم، وديت عمامي وما ابو رضاوي يحبك وما تسوى الدنيا وخاطر الاولاد. حبيت اسوي تجربة اجتماعية بهذا الولد، قلت له فلوسي طاحت وجيت للمنطقة واريد اروح بتاكسي، ما عندك فلوس تعطيني؟ وعليكم السلام حبيبي، جيت هنا بهاي المنطقة وما لقيت صاحب البيت، ورجعت دورت فلوسي ما لقيت الجيب، بس رجعت 5000. هاي 5، هاي 10. احنا سوينا بك تجربة اجتماعية وهاي الكاميرا عاد شفتني غير العراقية ما فلوس. الى الاخ قاسم. قاسم، ليش سديت الدخل؟ اوقفني اوقفني. ممكن اشارك؟ ممكن تشارك، شاركت انت يا ذو الفقار. ممكن انام وياك؟ شنو؟ عفوا؟ اريد اتناقش وياك، ممكن؟ ما سمعته للاسف، انقطع الاتصال. اها، تربيتك هذه واخلاقك، انا شاكره لك، كلك ذوق. وين ساكنة؟ هو بالديوانية. اي وين؟ بالاسكان. بالاسكان؟ اي. كل شوي تجي لأم الخير. اليوم سمعت بس جيت قبل. صدق؟ جايتك من 6. سودة علي يما. مشاهدينا الكرام، احنا مستمرين وياكم. دقيقة عمري انت. احنا ويا اصدقاء. ها حبيبتي. ممكن نطلع ويا اصدقاء؟ اي، ما انا بعدني بس دا افصل ويا، يعني اذا اخذ فاصل شلون اصورك؟ ما ادري كيفك. اخذك قبل الفاصل. يلا. عيني انت. ها؟ انا عمري 26. عمري. يلا الهيوه الهيوه الهيوه. باركونا باركونا باركونا. زود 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 زود. ارقص ارقص ارقص. ده ده ده. ونك يلا افتر افتر. اليوم صار عادة تسوي، هاي صار عادة يوم من محكمة قديمة. من يسمون المعمم عالم، ترى هاي جريمه، ظلمت انفسكم وظلمتوه. لا، شو اسميه؟ هو المعمم خريج ايش؟ لا، شو اسميه؟ شو اسميه؟ هو خريج هم علوم دينيه يعني. علوم دينيه، اللي ما ناجح بالدراسه بالسادس وعالم العلمي او اختصاص. الاعدادي، المعدل اقل من 60 وين ينقبل؟ إيه. لو كليه الشريعه لو لغه عربيه، اكو غير هين؟ إيه. والبقيه اللي يفتهمون يروحون بغير كليات. يا اخوي ما سويتوهم علماء بروسنا الخاطر الله، قولوا معممين نقول لكم ايه، رجال دين؟ لا مو رجال دين، يشتغلون الف وجه. ذاك اليوم جان واحد للمحل قال لي اريد بنطلون بس كون كدني 5 سنوات، اي بنطلون طيني كون كدني 5 سنوات. قلت له ادري ايش ماخذ؟ سبلت لو ثلاجه توسوت، لو بنكه شوي. اسمي دانيا ماهر ومن العراق بس اصلي اماراتي. شنو هي غلطة عمرك اللي لو رجع بيك الوقت ما راح تعيديها؟ غلطة عمري لو رجع بي الوقت انه ما اجي هنا للعراق. ينشدني القلب، كل ساعة ينشدني القلب، دموع علي وجنه تصب. اي والله فرصة مع قضية التعيين، كنت انا حاكم رئيس الجامعة، والله فرصة، يعني ترى مو حسبالي سهل، بس انا اقدر لانه كلفني قبل تقريبا اسبوعين بشغله ابنه وخلصتها ايده، فمجاملة مجاملة قلت انا حاكي مقابل هذا الشيء ان عندي ناس محتاجين التعيين وقلت اعينك. مو مقسومة، هي مقسومة لك اصلا، جايت لك وانت تقولين والدي ما يقبل. والله حريم يعني لانه قضية التعيين جدا مفيدة. أعطيك 400,000 ودوامك خفيف، يعني كلش خفيف دوامك، هي بسيطة، وأقدر مثلا أسوي لك غير الخميس والجمعة اليوم ثلاثة مثلا، يعني كم off ما تجي، فكل زين والله. ودوامك 8:30 إلى 1:30. أنا بالنسبة لي ما ينخاف علي، يعني كل ما يعني كل مسألة أتقدم لها أحسب حسابها، وبعد ما يعني ما يهم هاي مسألة. المسألة الثانية عندي الجرأة الكافية أنه أغطي مجتمع كامل. لكنه شحب، أحب الصراحة، تشوفين مثلا direct يعني مباشر، ما عندي لف ودوران. هسه اني يعني كل شيء يصير جزئية، هاي الدنيا صغيرة مو كبيرة، لكنه صريح صريح، واحب الانسان اللي صاحب طويلة وياي. وحمديني على الفلوس الجاية 5% وصل جوا بكستي. نعم رفعت حمدي، حطيتها بحلقي وظلت أم مشفعة فيك وظلت تلعب بكستي. نومتيك طلعت دخلت بكستي، أصعد وأنزل أصعد وأنزل بيه جاي أترس بيك إيه بعنف، أصعد وأنزل بعنف. يقول لي آخ دخلة حيل دخلة حيل دخلة كلش. هلو، حكاية واحدة ما تحكين. شنو هذا الخبر اللي سمعته ويا مصطفى؟ ايه صاحبي مصطفى، شنو دخلت وياه علاقة؟ وراح تتزوجين همين؟ حلو. ومن شو وقت بالله تحبي انتي؟ لا شنو واني؟ ليش خليتيني اتعلق بيش؟ ليش خليتيني اتعلق بيش؟ ليش وابن احلام عليش؟ ليش؟ والله لا يتزوجون، والله العظيم شهرين ثلاثة وتبدي المشاكل. ما اي والله وقتنا، وقت هسه غير وقتنا. احنا قبل نسبة الطلاق عندنا يعني تقريبا 1 بال10,000 بالشهر، هسه نسبة الطلاق 6,000 كل شهر. ليش؟ ما اعرف. تخابر النهار كله، لو يا صديق لو يا ما ادري من هو، ما ادري يعني النهار كله تقعد متاخره، الليل كله قاعده تكنه، من نهار ماكو ريوق، غدا ب3 العصر، هاي ما موجوده، هاي شغلات هاي كلها ما جتني. انا هاي وحده من عند بنتي، هاي بنت من عندها جايه تقعد بالثنتين. نصيحه.